أهلا بكم. في الفيديو السابق اتكلمنا عن المكثفات الفائقة وبالتحديد المكثف ال 500 فراد 2.7 فولت، وشفنا بعض التجارب المهمة على المكثفات دي مثل طريقة ومدة الشحن وتشغيل بعض الأحمال مثل المحركات ولمبات القدرة وعمل شورت سيركت على طرفين المكثف. رابط الفيديو هسيبه لكم في وصف فيديو النهاردة وهيظهر معاكم في شاشة النهاية. ولكن جاني بعض التعليقات في الفيديو ده، تعليقات مهمة ومنطقية جدا. يعني بعض الأصدقاء سألوني 500 فراد دي تساوي كام أمبير ساعة؟ طبعا وحدتين القياس لا يمكن مقارنتهم ببعض، ولكن في فيديو النهاردة اختصرت لحضراتكم حسابات كتيرة تمكنك من حساب سعة المكثف كأنه بطارية بالظبط بالأمبير ساعة. يعني نقدر نقول المكثف ده يساوي كام بطارية ليثيوم ايون 18650 او اي نوع بطارية بمعلومية الساعة بتاعتها. وفي ملحوظة مهمة في اخر الفيديو، فاتمنى تشوفوا الفيديو للنهاية. ما تبخلوش علينا بلايك للفيديو واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتش وتفعيل الجرس عشان يجيلك اشعارات بكل فيديوهاتنا الجديدة، وشير الفيديو لاي حد مهتم بالنوع ده من المحتوى. ونلتقي بعد الفاصل. سعة المكثف بالفراد غير معبرة أو لا توضح سعة المكثف بالأمبير ساعة زي ما بنشوف في حالة البطاريات الليثيوم أو أي نوع من البطاريات. فسعة البطارية أو كمية الشحنات اللي ممكن تحتفظ بيها البطارية بنقدر نعبر عنها بالأمبير ساعة، وده يعتبر كمية التيار اللي بتقدر توفره البطارية في ساعة. فبتكون الحسابات ملموسة ونقدر نستوعبها بسرعة. ولكن لما نقول مكثف 500 فراد مش هنقدر نحدد كمية التيار والمدة قد ايه يستمر في تدفق التيار من المكثف للحمل. فالنهاردة هنشوف طريقة بسيطة نحول الفراد للأمبير ساعة، ولكن يجب معرفة ثلاث مصطلحات أو ثلاث وحدات قياس مهمة جدا. أولا الفراد، ثانيا الكولوم، ثالثا الأمبير ساعة. أولا الفراد هو كمية الشحنات اللي بيحتفظ بيها المكثف لكل 1 فولت، دي وحدة الفراد. ولكن وحدة الكولوم هي إجمالي الشحنات اللي يقدر يحتفظ بيها المكثف عند أقصى جهد ممكن للمكثف، وفي حالتنا هنا المكثف 2.7 فولت، إذا هو ده الكولوم. وأخيرا الأمبير ساعة هي كمية التيار اللي يقدر يضخها المكثف للحمل خلال فترة معينة مدتها وحدة زمنية وهي الساعة. فعلشان أوصل من الفراد للأمبير ساعة اللي هي وحدة قياس البطاريات لازم أحول الفراد لكولوم. وقلنا إن الفراد هو كمية الشحنات في 1 فولت، إذا لما نيجي نحول الفراد للكولوم فإحنا بنضرب الفراد في أقصى جهد للمكثف وهو 2.7 فولت، وبالتالي هيكون الحساب بتاعنا 500 فراد في 2.7 فولت هيساوي 1350 كولوم. ولتحويل الكولوم لأمبير ساعة هنقسم على وحدة الزمن 3600 ثانية في الساعة هيساوي 375 ملي أمبير، وبالتالي حولنا بسهولة قدرة المكثف بالفراد إلى أمبير ساعة نقدر نقارنها بوحدة قياس البطاريات. إذا نقدر نقول المكثف ال 500 فراد سعته تساوي سعة بطارية 350 ملي أمبير. وبكده قدرنا نقارن أو نعرف بالظبط قيمة أو قدرة المكثف الفائق ال 500 فراد. ولكن الملحوظة اللي نوهت ليها في أول الفيديو إن عند تحويل الفراد لكولوم إحنا بنضرب في الجهد، وضربنا في جهد المكثف 2.7 فولت لأن التفريغ العميق للمكثفات يعتبر هو 0 فولت، وبالتالي مفيش تفريغ عميق في حالة المكثفات عكس البطاريات. البطارية بنقول من 4.2 فولت تشغل الحمل حتى 3 فولت، وما نقدرش نفرغها اكتر من كده لان ده تفريغ عميق وده بيتلف البطارية. ولكن في حالة المكثف نقدر نفرغه من 2.7 فولت حتى 0 فولت. ولكن هنا عمليا ده غير معبر عن القدرة الفعلية للمكثف، لان بالتأكيد مفيش حمل هيشتغل عند 0 فولت، وبالتالي السعة اللي خرجت معانا هي السعة الكلية النظرية للمكثف. وبالتالي لما يجي احسب السعة الفعلية المستغلة من المكثف فاحنا بنحسب الفرق ما بين اقل جهد يشتغل عليه الحمل، مثلا حمل 1.7 فولت من
الإجمالي الجهد 2.7 فولت. إذا تحويل الفراد لكولوم هيكون 1 فولت. الفرق في ال 500 فراد هنحصل على 500 كولوم. وهنكمل باقي حساباتنا عادي، هيطلع معاك قيمة المكثف بالظبط. زي ما حضراتكم شايفين ده الناتج الفعلي لو الحمل 1.7 فولت. إذا دي طريقة حساب سعة أي مكثف فائق، ولكن نأخذ في الاعتبار جهد الحمل اللي هيشتغل على المكثف. إذا السعة متغيرة على حسب جهد الحمل، فالحمل لو جهده منخفض هيستغل أكبر شحنة من المكثف. لو الحمل جهده مرتفع وقريب من 2.7 فولت، يعني مثلا 2.5 فولت، فهو مش هيستفيد بكمية كبيرة من شحنات المكثف. ومن هنا بيجي توصيل المكثفات توازي وتوالي على حسب الأحمال اللي هتشتغل عليها. لو عايزين نزود الفولت بنوصل توالي، وطبعا بنضحي بالقيمة، القيمة بتنخفض. ولو عايزين الجهد ثابت ونزود السعة فبنوصل توازي، وبيكون الجهد ثابت 2.7 فولت والقيمة بالفراغات بتتجمع. أتمنى كل اللي استفاد يدعمنا بلايك ويكتب لي في التعليقات إذا كان أول مرة يعرف طريقة الحساب دي أو شاهدها قبل كده على قنوات أخرى. ولو في أي استفسارات ممكن تسيبولي في التعليقات، ونلتقي في فيديو جديد ومعلومة جديدة إن شاء الله. سلام.